من Algérie، هذه تلقاها غير في الجزائر اللقطة دي. ها ها في طريق عين تحمامين من عنابة لسوق حراس. شوفوا هذاك الشعب الكريم، الشعب الجزائري كيفاه، شعب immortel. قولوا لي يا خاوتي، هذه لقطة ما تحط غير في الفيسبوك، هذه لقطة تاع فيسبوك. قالنا هاك وقال لك هكا قداه ماشيين 50 à l'heure. ربي يستروا برك الطفل هذا ولد الناس. فهم قالوا له الغش. شفتي ما عجبوش الحال كي بيعوا به كي قالوا المول الكاميون. او حبس. يب. قال لك بيعوا. ها باللي غولاخ. هو ذوك العباد يا خاوتي، شوف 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 شوف، هو made in Algeria، هذه تلقاها غير في الجزائر اللقطة دي. ها ها في طريق عين تحمامين من عنابة لسوق حراس. شوفوا هذاك الشعب الكريم، الشعب الجزائري كيفاه، شعب immortel. قولوا لي يا خاوتي، هذه لقطة ما تحط غير في الفيسبوك، هذه لقطة تاع فيسبوك. قالنا هاك وقال لك هكا قداه ماشيين 50 à l'heure. ربي يستروا برك الطفل هذا ولد الناس. فهم قالوا له الغش. شفتي ما عجبوش الحال كي بيعوا به كي قالوا المول الكاميون. او حبس. يب.